تدرون أكثر دولة عربية شعبها يشرب شاي هي السعودية، بحيث يستهلكون باليوم 19 مليون كوب شاي. السعوديين يسمون الشاي شاهي. شاهي. تحياتنا للسعودية. أما أكثر دولة تستهلك شاي بالعالم، مو بالوطن العربي، هي باكستان. باكستان أكثر دولة تستورد شاي من كثر ما تستخدمه. زين، على طاري القهوة، تدري كم كوب قهوة ينشرب بالعالم كل يوم؟ تقريبا 3 مليار كوب. تدرون بسبب القهوة اكو تقريبا 120 مليون شخص عايش ومسترزق ويربح فلوس بسبب القهوة؟ من عمال بالمصانع، بالبياعين، من المطاعم وكومة. تدرون اكو 25 مليون مزارع يزرع قهوة؟ ها، انت ما تدري القهوة تنزرع؟ مو البن اللي يصنعون منه القهوة عبارة عن نبات؟ تدري بهاي المعلومة لو لا؟ عبالك القهوة عصير، مو؟ ادري بيك ادري. خل اقول لك سالفة اخرعك بيها. اكو قهوة اسمها قهوة الزباد. هاي عبارة عن قهوة اندونيسية، عبارة عن قهوة نادرة وتعتبر اغلى قهوة بالعالم. تعرفون هاي القهوة شلون يسووها؟ يمكن ما راح تصدقون اذا سولفت لكم. شوفوا، اكو حيوان اسمه زباد النخيل. هذا الحيوان يعيش على الاشجار. هذا شنو وظيفته؟ ركز علي. الناس يجيبون هذا الحيوان ويوكلوه حبوب البن. من ياكلها هذا الحيوان راح تتفاعل بمعدته. من راح تتفاعل؟ بعد فترة راح تطلع من جسمه. يعني من يفوت للحمام، هو ما يفوت للحمام، بس دا اريد اوصل لك الفكرة انه يطلع منه الاكل، تمام؟ من راح يطلع منه هذا البن اللي اكله، راح يجون العمال يستخدمون هاي الفضلات وينظفوها ويسوون منها هاي القهوة. والكارثة وين؟ وين؟ قل لي وين؟ هاي تعتبر افخر واندر واطيب واجمل قهوة راح تذوقها بحياتك، وسعر النص كيلو مالتها تقريبا 600 دولار، وسعر الكوب الواحد مال القهوة منها 50 دولار.